3 2 1. فاكر حكايه نيره ومحمد عادل؟ المفروض الموضوع قديم واتقفل من زمان وانتهى بالحكم بالاعدام على محمد عادل. طيب ليه الموضوع اتفتح النهارده وانتشر على السوشيال ميديا؟ انا هقول لك يا معلم الحكايه، بس قبل اي حاجه هتخبطنا اللايك المتين وهتتابعني لو مش متابعني. يلا يا معلم والله ما تخسر اي حاجه. تعالى معايا بقى اقول لك ايه الحكايه. اكيد كلنا عارفين قضيه محمد عادل اللي خلص على نيره قدام جامعه المنصوره، كانت قضيه راي عام وكل الناس عرفت بيها، وكمان قفلنا الحكايه بالحكم بالاعدام على محمد عادل. الموضوع اتفتح من جديد، وده ليه يا معلم؟ لان ام محمد عادل واخته رفعوا قضيه على مين بقى؟ على وزير الداخليه ومساعد وزير الداخليه ورئيس مصلحه السجون ومأمور سجن جمصه، وبيطالبوا بوقف الاعدام، وكمان بيطالبوا بتشكيل لجنه طبيه من جامعه المنصوره، وده عشان يشوفوا حالته العقليه والنفسيه، وعشان يثبتوا ان ساعه الواقع ما كانش في وعي، ويخلصوه من حكم الاعدام ويدخلوه مستشفى الامراض العقليه والنفسيه. والناحيه الثانيه ما ننساش محامي نيره كان رافع قضيه تعويض على اهل محمد عادل قيمتها 10 مليون جنيه، ولحد الان ما حدش عارف نهايه القصه ايه، ولحد الان الناس منقسمه قسمين، القسم الاول بيقول ان محمد عادل ضحيه نيره، والقسم الثاني والاغلب شايف ان نيره هي ضحيه محمد عادل. انت شايف ايه؟ يا ريت تكتب لنا في تعليق، وما تنساش اللايك الجميل، ولو مش متابعني تابعني. اشوفكم على خير ان شاء الله في فيديو جديد.